ريدي لنعرف أكثر عن الباكيت فوروردينج. وصلنا لآخر بارت من الابيزود 1. خلونا نبلش. بالباكيت فوروردينج عندنا تو فانكشنز أساسيين، الباث ديترمينيشن والسويتشنج. البروسيس اللي بيقرر فيها الراوتر أي طريق يبعت عليها الباكيت منقلها باث ديترمينيشن. أول ستيب بس توصل باكيه على الراوتر بينبش بالراوتينج تيبل على نتورك ادرس تتطابق على الباكيت ديستنيشن نتورك، يا بتطلع بنتورك دايركتلي كونكتد على الراوتر او بريموت نتورك، او ما بيطلع عنده ماتش على هاد ديستنيشن، يعني ما لقى روت بتوصله لهونيك. خلونا نحكي شو بيصير بكل حاله. باول حاله اذا طلعت بنتورك دايركتلي كونكتد على الراوتر بيبعتها من الانترفيس اللي كونكتد عليها النتورك للديفايس اللي واصله كرماله. اذا طلعت بريموت نتورك بيبعتها على وان بورت مطرح ما بيكون كونكتد راوتر تاني، لان الريموت نتوركس ما بيقدر ينوصل لهم الا اذا انبعتوا لراوتر تاني. اذا ما لقى راوت ليبعت عليها الباكيت، واذا ما كان عنده ديفولت راوت هالراوتر ليبعت الباكيتس اللي ما بيعرف وين الديستنيشن تبعهم عليها، بيكب الباكيت. بس يكب الباكي بيرجع بيبعت للسورس باكي اي سي ام بي اسمه unreachable message ليخبر السورس انه ما قدر يوصلها للديستناسيون. تاني فونكسيون بالباكيت فوروردينج هي السويتشنج. هون الراوتر ليقدر يبعت هالباكي كل مرة على نتورك جديدة بده يشيل الماك ادرس سورس ويحط تبعه قبل ما يبعتها. ما تنسى انه لتنقل الباكي على النتورك بدها ماك ادرس واي بي ادرس. الاي بي ادرس ما بتتغير على الطريق مثل ما قلنا قبل، بس الماك ادرس بتتغير، والراوتر بيشيل الماك ادرس سورس وبحط تبعه محلها، وبيشيل الماك ادرس ديستناسيون وبيحط تبع الانترفيس اللي رايح عليها، يعني تبع الهوست اللي رايح عليها الراوتر الثاني مثلا. هو بالاصل البي سي 1 وقت بده يبعت شيء لبي سي 2 ما بيحط الماك ادرس تبع بي سي 2، ما هو ما بيعرفها، بيحط تبع الانترفيس تبع الراوتر يلي هي الديفولت جيت واي تبعه. لما نطول الحكي بطريقه مختصره، كل ما باكي بدها توصل على محل، هالمحل بده يشيل الماك ادرس سورس وبيحط تبعه، وبيرجع بيحط الماك ادرس ديستناسيون على المحل اللي بدها تروح عليه، والا ما رح توصل له. جايز، واخيرا خلصت الابيزود 1. عملنا فيها انترودكشن عن الراوتينج والباكيت فوروردينج. لاقوني بالابيزود 2 لنحكي اكثر عن الستاتيك راوت. وبختام هيدا الحلقه بنشكر السبونسر تبعنا شركه سي بي الكترونكس على الدعم والسبورت اللي عم تعطينا اياه لنستمر بانتاج الكورسز تبعنا. بليز نوت انه الابيزودز رح يكونوا publicly available كل شهر او 6 weeks. To access the full course من هلا فيكم تنضموا للممبرز تبعنا وتشتركوا بالتشانل. See you!